نخرجوا نضربوا شي عشاء رومانسي وداك الشيء. مسكينه بقوة ما شحال هذه ما خرجنا ensemble، شديت ليها في يديها، هي تقول لي اسمح لي اخويا راه مزوجه. قلت لها راه انا مدام راه كاع راه نفس الاحساس، غير يلاه. مشينا لل resto ايمان سيد poulet، واحد الشميعه تعشينا ب 6800 ريال. هو راه ماشي الدجاج اللي غالي، ديك الشمعة les conditions كيوفروا لك les conditions. غير هو واحد القضيه، ملي كتكون مشهور ماشي بحال الانسان عندهم، ملي كتكون مشهور اي geste كتبغي ديرو كيتحسب. كتبغي دير شي لا شي لقطة رومانسية كتقول لا باس الناس كيحترموا، وكتبغي غير توكل مراتك بالفرشيط، يلا كتهز الفرشيط حتى كتلقى شي واحد تبارك الله على السي باسو راك عزيز علينا، داك الشيء ديال الرومانسية وتاع النوبات ما عندكمش هادي زاكورا. راه كاين الله يعطيك الصحة. هذا كتمشي للطواليت كيتلاقاك نيت هو تبارك الله على السي باسو، هي حتى انت راه حتى انا كان انا سمكة زعما هكا ونرتاح، راه الا خرجت انا من تما ما باقيش تدخل الناس. والله الا جيتي تفرجتي فيا والله الا قال لك واش انت كاتب راه فايتين كاع بالماكياج ديال دوزيم الله يهديك. واحد المرة كنت جالس مع المدام قلت لها راه كنبغيك زعما الجو رومانسي واحد، حتى حنا راه كنبغيوك اسي باسو. كتدي مراتك لشي فيلم السينما وداك الشيء، كتجي شي لقطة رومانسية يلاه كتبغي تكي راسك على مراتك حتى كيوقف عليك مول لابيل تبارك الله السي باسو راك عزيز علينا. كتمشي للدار كيوقع لك سيناريو اخر مع الوليدات في الدار. علاش؟ باش نكونوا واضحين، هاد الجيل تبارك الله اللي طالع ماشي بحالنا حنايا. هاد الجيل حنا راه ما والدينش دراري، والدين محاميين، كيتشاطر معاك في كل شيء، تحاسب معاك في كل شيء، voilà mes conditions وهادي. شوف زعما التربية ما بقاتش سهلة، لان حنا كما قلتي دزنا في الضوء. هاد الجيل هذا كيتحاسب معاك في كل شيء، كتدخل كيقول لك علاش ما خرجتوناش حتى حنا، وعلاش ما هذا وهذا، وعلاش ولدتونا كاع. انا بعض المرات حنا كوالدين كنساو راسنا راه كنكبروا، كيسحاب لك راه الدراري باقيين صغار ما كيفهموش. بعض المرات كدير شي لقطة رومانسية مع مراتك حتى كيوقف عليك الدري الصغير كيقول لك الوالد تبرهشتوا معنا في هاد الدار، لا ياك ما نخرجوا نكريو برا، اخرج كري برا يا تريكت السي بي. صراحة باسو كيما قلنا لك في اي بلاصة تقدر ديرها يضحكك في اي événement. درك على بالك راه معيط لنا، راه كاتب سكتش على هاد لا هاد هذا هو باسو، هذا هو الفنان المتألق اللي دائما يعيش مع الاجواء في مختلف المواقف. مازال غادي نشوفوه في بزاف فيديوهات، وغادي نشوفوه في بزاف سكتشات اخرين. نتوما ما عليكم باش ما تراطوش هاد السكتشات، عليكم ديروا abonner باش نوصلوا ان شاء الله ل 20000 abonnés خاوتي. تلاقاو فيديو جديد، السلام عليكم.